احنا نقول مثلا ايش بيك يا ويل. ايه، exactly. بعدين احنا بالجزائر في كتير لهجات، يعني انه صح انه لهجة، انه عندنا لهجة مشتركة، بس انه من الشمال للشرق، من الجنوب للغرب، كل ولاية، احنا عندنا ولايات. انتوا عندكم محافظات، احنا عندنا ولايات، كل ولاية ولهجتها، وكل ولاية وعاداتها وتقاليدها وهيك يعني، وناسها وعقليتها. احنا في هيك كتير اختلاف، في كتير تنوع. يعني احنا عندنا الشمال يحجون كردي. انتوا زي انتوا احنا بالشمال عندنا امازيغ، انتوا عندكم كردي. اي كردي يحجون. انا امازيغيه، انا امازيغيه، اصلي امازيغيه، يعني امازيغيه. يعني شنو؟ حتى لهجتي مو لهجه جزائريه، انه عندي لهجه امازيغيه. يعني شلون بالله؟ بالله ما تفهمني ابدا لو بحكي زي الكرديين هيك ما تفهم. بالله احكي. انت تصيريت. اه؟ دشك ديني زعما. هاي كم لهجه انت عندك؟ انا العربي والقوة مدورة. هذه ما راح تفهمها ابدا. يعني انت كم لهجه تحكين؟ لما نشوف بحكي اكيد اللهجة الجزائرية غير اللهجات. يعني انا عندي مثلا، عندنا ولاية اسمها وهران، لهجتها غير، اعرف احكي زيهم، يعني مو بالضبط، بس انه تمام مشي حالي. انه ليش؟ انه عندي خالاتي من هنيك، يعني عندي خالتي واحدة، خالتي تانية متزوجة هنيك وعايشين هنيك. فلما بنروح مثلا بالصيف عندهم، يعني أنا هيك يعني بتأقلم بسرعة. تحكي مثلا هيك لو بعيش معك مدري كم. زين، أي لهجة بالنسبة لك سهل؟ خلاص. أو اللغة؟ لهجة؟ اللهجة أو اللغة تشوفينها سهلة بالنسبة لك؟ بس أكيد يعني أنا كلغة شوف عربي أكيد، إنه كبرت بيها، مثلا عربي، إنجليزي، فرنسي، هي سهلين كلها، هاد الثلاث لغات سهلين صراحة. زين الفرنسي أعتقد سينيور يعني سيدي، مو؟ لا. لا، هذه إيطالي. إيطالي، أقول أنا وين سامعها؟ signorino، إحنا نقول هيك، يقولون signorino. أنا بحكي شوي إيطالي ترى. حلو. دارسة لغات. صديق درس اللغات. أنا بس العربي أحكي، هو مو عربي أصلاً، عراقي. عربي ما أعرف أحكي هالفصيح. لا أنا هو ترى مفتح بالعربي. هو ما معزل. لحظة.